ازيكم عاملين ايه؟ الايام اللي احنا فيها دي كلها امتحانات، وطبعا كلنا بنبقى متوترين وخايفين، بس انا مش عايزاكم تكونوا متوترين ولا خايفين خالص. هقولكوا على شوية نصايح علشان نعرف نعدي الفترة دي كويس. اول حاجة نجمع كل الكتب اللي تخص المادة دي، ولازم نثبت مكان معين طول فترة الامتحانات، ويكون المكان ده هادي واضاءته كويسة، ولازم يكون متهوي كويس، مش حر قوي ولا برد قوي، ولازم طبعا يكون بعيد عن السرير، لان طول ما احنا قاعدين جنب السرير بنبقى مكسلين وعايزين نروح ننام. افضل وقت نذاكر فيه هو الصبح بدري، لان الوقت ده بيكون عندنا نشاط اكتر وتركيز اكتر، ولما نيجي نذاكر الدروس من الاصعب للاسهل، علشان اول ما بنبدأ مذاكرة بيكون عندنا طاقة وبيكون تركيزنا عالي، ولما يقابلنا جزء مهم واحنا بنذاكر نعلم عليه علشان لما نيجي نراجع نفتكره بسهولة. بعد ما نخلص مذاكرة الدرس خالص نحل كل الأسئلة اللي عليه علشان الدرس يثبت في دماغنا كويس. ولازم نحدد وقت للراحة في نص المذاكرة، يعني مثلا نذاكر 45 دقيقة ونريح 10 دقايق، بس نحاول ما نسيبش المذاكرة قبل ما يعدي ال45 دقيقة دول، وعشان لو قمنا كتير في نص المذاكرة تركيزنا هيقل. وطبعا لازم ننام كويس جدا في يوم الامتحان عشان نصحى فايقين ومركزين، وفترة النوم المناسبة من 8 ل 10 ساعات. وطبعا يوم الامتحان نصحى بدري شوية ونراجع على الأسئلة المهمة اللي في المادة واللي المفروض نعلم عليها واحنا بنذاكر. ومهم جدا نفطر كويس قبل ما ننزل، علشان لو نزلنا من غير أكل هندوخ وتركيزنا هيقل، فلازم ناكل حاجة خفيفة ومفيدة في نفس الوقت. وأول ما نستلم ورقة الامتحان نسمي الله قبل ما نبدأ ونقرأ الأسئلة بهدوء، ولو لقينا حاجة مش عارفينها ما نقلقش خالص ونسيبها للآخر، ونبقى نرجع لها بعد ما نخلص باقي الأسئلة. وطبعا بعد ما نخلص خالص لازم نراجع كويس جدا، ولما نخرج من الامتحان ما نفضلش نراجع مع زمايلنا علشان ما نتوترش لو احنا عاملين اي حاجة غلط، ونخلي كل اهتماماتنا وتركيزنا في المادة اللي بعدها، وبكده نكون عملنا اللي علينا وان شاء الله كلنا ننجح. ولما النتيجة تبان ما نزعلش من اي درجة ناخدها، علشان كده احنا بنكون عملنا اللي علينا والباقي بتاع ربنا. وبس كده، يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. باي باي.